السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شباب، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. معكم علي دراكو من قناة كينج دارك. رجعت لكم فيديو جديد، ان شاء الله يعجبكم. واليوم حلقتنا عن لعبة كلاش اوف كلانس، اللعبة المشهورة الاستراتيجية. قلت خل ابديها وياكم من الصفر، بس لعبت اني بيها شوية. انا noob اصلا، ما اعرف شنية، بس اشوف عليها فيديوهات. هسه شوية لعبت وافتهمتها، قريتي القداتي. حبديها وياكم، ان شاء الله صار احسن واحسن. بس طورت ذني، سويتهن 1000. اطور ذني هنا. اللعبة شوية عجبتني، مو كلش. خلي نص ساعة، هذا همينة نص. هذني ما استفاد من عندهن، احطهم هنا. هاي هذا هنا، ندفع هنا، والجنود مالتهم هنا بصفهم هنا. نرجع نحط هنا. شو بس ده صغار، أحسن الصيد ده صغار. أنا noob كلش بيه، لدرجة كل شي ما أعرف بيه، بس شفت هواية من الناس يلعبوها، قلت خل أشوف ايش حخسر. ما حخسر شي، قلت خل أجرب. ونهاجم هذا ضعفه نبدأ، كان بس البطل نص النبتة. أضافوا أشياء جديدة بالتحديث الجديد، أنا نزلته من جوجل بلاي الأمريكي، أشياء عربية أحسن. راح تطلع عليه شغلة وما يعرف شوية على الإنجليزي. شو رجعت لكم، بس وقفت على مود ذولا يكملون الجنود. ولا اروح ههجم من هذين، انا ما ههجم من هاي، من هاي هاجم من هاي. انا بعد من اجيب ام السهم اللي على ما اعتقد ورا هذا تجيهم سهم، انا ما اعتقد والله شنو هذا. نوب ما اعرف شي. كلهم حيموتون لما ما يوصلون. اي زين، ما ادري شلون كملوا. نفرزه. شو الفيديو قصير، بس اريد اقول لكم حسوي سلسلة جديدة مال كلاش اوف كلانس. ان شاء الله انا الا اختم ديد سبيس. يلا ارجع على هاي، لانه ديد سبيس اقصد ديد سبيس شوية طويلة، مو كلش. انا من اختمها حتصير شوية اعرف السلاسل اللي دا امشي بيها واللي دا امشي بيها، مو كلهن رأسا، امشي سلسلة سلسلة. اكمل ديد سبيس، اروح على كلاش اوف كلانس، حتبقى اساسية هي ومودرن كومبات الخامسة، وهي وهاي حيبقى. والعاب يعني هذين العراقية شو هم يعني يبقى، بس التختيم ما يبقى، يعني شنو عيدي يجوز احط عليه ذكريات ذكريات. هاي من البداية النوبية level 3 هاي. كل شي ما افتهم بهذين. المهم شباب وصلنا لنهاية الفيديو، اشترك بالقناة زاد المفضلة. مع السلامة، في امان الله. وان شاء الله اقدر انزل عليها بسرعة. صح انزل على ديد سبيس اليوم اعتقد، لو هيجي ب11 لو العصر. المهم مع السلامة، في امان الله.